اول يوم دراسه النهارده. قول لي يا حبيبي عملت ايه؟ خدت ايه يا روحي؟ ايه ده؟ طب الميس يا حبيبي اسمها ايه؟ طب صحابك يا حبيبي الولاد اسمهم ايه؟ ها؟ في واحد صاحبي اسمه عزة. عزة؟ يا حبيبي ده اسم بنت يا حبيبي. انا بقول لك الولاد ازاي؟ طب انا عايزه اعرف خدت ايه؟ وريني اللي في الشنطه حبيبي. خلاص جميل. ها؟ ايه ده؟ ايه كل ده؟ ده انا مش جايبه لك غير قلمين بس. انت بتاعت مين مش بتاعتك؟ قلدت الفيلم. فيلم ايه؟ ده فيلم امبارح كنا بنتفرج عليه اسمه السافل والحقير. يا ناس حكايته ايه ده؟ كانت شويه حراميه كده بيسرقوا بنك. يا نهار اسود وريني بقيه الشنطه اللي فيها. هاتي بس المقلمه دي كده. عايزه اشوف هتاكد. ايه ده؟ شراب؟ ده شرابي ده على فكره. ايه ده يا ابني ده جبته منين؟ يا ابني قول لي انت كنت في المدرسه ولا كنت فين انت؟ انا مش فاهمه حاجه. مدرسة؟ الحاجات دي دراسه ايه؟ الحاجات دي انت بتطلعها ازاي وخدتها امتى؟ ثواني بس كده يا جماعه عشان انا اصلا مش مرتاح وحاسس ان في حاجه تانية. مفيش حاجة. ايه ده؟ ثانيه واحده عشان التليفون بيرن. الو حضرتك والدة صاصة؟ ايوه يا فندم. أنا والد عزة. خير يا فندم. حضرتك أنا مدي لبنتي $300 مصاريفها في المدرسة الانترناشونال. ايوه ابنك البورم ضحك عليها وخد منها $1 بجنيه. ايه؟ عليا الطلاق، ما هسيبكم، هحبسكم ومش هسيبكم. اسود